في يوم من الأيام، في غابة خضراء جميلة مليئة بالزهور الملونة وأشجار التفاح الناضجة، كانت هناك عشيرة من العصافير الصغيرة المتنوعة تعيش معا بانسجام. كانت العصافير تتمتع بألوان رائعة، الأزرق كالبحار، والأصفر كالذهب، والأحمر كالورود. كانت العصفورة ليل أجمل وأذكى العصافير، تشعر دائما بالرغبة في استكشاف ما وراء الغابة التي لم يكن أي عصفور قد غامر فيها من قبل. وفي صباح مشرق وجميل، قررت ليلى مع أصدقائها العصفور علي والعصفورة سرة أن يقوموا برحلة استكشافية لاستكشاف الأفق البعيد. بدأت العصافير رحلتها بالتحليق فوق الأشجار الطويلة، يغمرها شعور بالحرية والمغامرة. كانوا يغنون أغاني الفرح والحماس التي تملأ الغابة بهجة وسرورا. وفي أثناء رحلتهم، شاهدوا نهرا واسعا يلمع بأشعة الشمس وكأنه يروي حكاية خاصة لكل من يمر بجانبه. قالت ليل: لنستريح قليلا هنا بجانب النهر ونسمع حكايته. وافق علي وسرة بحماس، وجلسوا جميعا يستمتعون برؤية الماء يتراقص في النهر والأشجار تتمايل برفق مع نسيم الصباح. وبينما كانوا مرتاحين، جاء السنجاب ريم يخبرهم عن وجود غابة سرية مليئة بالفاكهة النادرة والطيور الغريبة بجانب البحيرة الكبيرة. شعرت العصافير بالإثارة والفضول، وقرروا الانطلاق مجددا لاستكشاف تلك الغابة السرية. عندما وصلوا، وجدوا مكانا لم يره مثله من قبل. كانت هناك فاكهة براقة ومتنوعة وطيور ذات ألوان زاهية وأصوات عذبة. صنعت ليلى وأصدقائها صداقات جديدة مع طيور هذه الغابة، وتعلموا منها قيمة التعاون والمحبة المشتركة بين كل الكائنات. حين حل المساء، عادت العصافير الثلاثة إلى موطنها الأصلي وهي تحمل معها ذكريات لا تنسى وحكايات جديدة ترويها للعشيرة. أدركت ليلى وأصدقائها أن الشجاعة والاكتشاف يجعل الحياة مليئة بالمعاني الرائعة، وأن الصداقة هي أعظم كنز يمكن أن يمتلكه المرء. وعندما نامت ليلى في عشها الدافئ، حلمت بحكايا جديدة ومغامرات قادمة، واستمرت الفكرة محفزة لأحلام العصافير الصغيرة في كل أنحاء الغابة، فكانوا يذهبون للنوم وهم يبتسمون وينتظرون الفجر ليعيشوا مغامرات جديدة.